मोहतरम व मुकर्रम उलमाए किराम, कुर्राए इज़ाम, मेहमानान रसूल, आज के इस अज़ीमुश्शान मुसाबक़े में हम अराकीन लजनतुल क़ुर्रा आप तमाम का तहे दिल से खैर मक़दम करते हैं और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें अपनी किताब क़ुरान करीम से निस्बत का शर्फ़ अता फ़रमाया और जामिया खैरुल उलूम असदाबाद उदगांव के अज़ीमुश्शान अंजुमन लजनतुल क़ुर्रा के 11वें सालाना मुसाबक़े के इनेकाद की और उसमें शिरकत की तौफ़ीक अता फ़रमाई। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे इस मुसाबक़े को अपनी बारगाह में शर्फ़ कबूल अता फ़रमाए। लिहाजा मैं दावत देता हूँ फ़रसानी के मुसाहिम नंबर 7 हुज़ैफ़ा महालिंगपुर मुतालिम दर्ज अरबी अव्वल को मौसूफ़ आएँ और बिरिवायत हफ्स अनिल इमाम आसिम अल कूफ़ी मिन किताब शातिबिया तीनों कैफियत में तिलावत पेश करें। أنا أقرأ برواية حفص عن عاصم الكوفي من طريق أبي محمد عبيد بن الصباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى. ما شاء الله. وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. ما شاء الله. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. سبحان الله.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه. أحسنت. فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. ما شاء الله. فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. ما شاء الله. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. سبحان الله. فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. زينت. فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. ما شاء الله. واتقوا الله واعلموا
ما شاء الله. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأتموا الحج والعمرة لله. ما شاء الله. فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. سبحان الله. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام. ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. ما شاء الله. فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم. وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة. سبحان الله. ذلك لمن لم
اتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. ما شاء الله. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. ما شاء الله. وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. صدق الله العظيم.
قرأ الشاطبي بها على النفزي، وقرأ على ابن غلام الفرس، وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح، وقرأ على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون، وقرأ على أبي الحسن علي بن الهاشمي، وقرأ على أبي العباس أحمد الأشناني، وقرأ على أبي محمد عبيد بن الصباح، وقرأ على حفص، وقرأ على عاصم الكوفي رحمهم الله تعالى.